المستشارين. المستشارين هذا فيلم تعيين مستشارين اللي ما عارفين ايش قصته، كل ساعة طلعت لنا ورقة 3000 و1500 و2000 و4000 مستشار، كنا الديرة ما فيها كويتيين، ما فيها خبرات، ما فيها كفاءات. كل ساعة جايب لنا واحد، وهذا يجيب زوجته وهذا يجيب بنت اخته، اشياء غريبة. واحد منهم هذا الدكتور سامي السيد عبد العزيز، جابوا يومين ثلاثة وكذا، عطوا ابو 2500 وعطوا راتب 2000، ويروح يرد يومين من الكويت ويرجع. هذا طبعا شنو خبير فيه الدكتور؟ يقول خبير، انا شفت الفيديو ما راح احط الوقت النواب، يقول بالفيديو ان اكتشفنا ان ال social media خلت الناس اوادم مواطنين، كان اول ولا شيء، الحين صاروا الواحد له فكر وراي، ويقول اي ولا يقول لا. لا، لازم نوقف المهزلة هذه، مهزله ان المواطن يصير له حرية راي وفكر ويقعد يقول ابي هالشيء وما ابي هالشيء، لا، لازم تنضبط العملية. ممتاز، جيبه هذا نبيه هذا، وجابوه طبعا. غيره ربيع الشاعر، هذا الذي لا يعلم ما شهادته، مرة ماجستير في القانون، مرة دكتور، بس هو لبناني. بلبنان شنو صفته؟ عطنا الفيديو. جمعية سكر الدكانة، الخبير في شؤون الإدارة الأستاذ ربيع الشاعر، أهلا وسهلا فيك، شكرا لحضرتك. مساء الخير الزبائن، شكرا على دعمكم. خبير إداري جمعية سكر دكانو، شنو هذا جمعية سكر دكانو؟ مو أنا. بالصوب الثاني الربع شايفين سكر دكانو يا ابو عندنا بالمجلس، لا باللجنة الصحية. طيب الظاهر بيسكر دكاننا هذا الرجال. طيب بعد المستشار هذا واحد ثاني، هذا هو نفسه، هو هذا كافي اذا شفتوه بالمجلس هذا هو. ها هذا مع رئيس الهيئة. الشهادة ما ندري، غير معلوم الشهادة، بس عاد خذ العقود ابو 3 اصفار. غيره رولان ابي نجم، مستشار نظم معلومات، هذا الهكرز مال معالي الوزير، يبي يهكر يشوف شنو الخبير هذا. طبعا الوزير يقول انهيت هذا ولا زال موجود، لا زال موجود ويحضر كل احتفالات الوزارة وفعاليات الوزارة، هو خبير الهكرز مال معالي الوزير. طيب جاد الشريف الاخوي، خبير ياخذ 2500 وصارف له. إيه خلي كمل وقته واشرح لك، عارف نقطتك. ايه طيب كم؟ ماشي وزير يرد، وزير يرد. محمد هشام سري 4000. تفضل، خلي يكمل الاخ وزير العدل. انا اللي اوجه. مو مشكلة، كمل. سالي الاخ الوزير سالي. طبعا لو تلاحظ ارجع، هذا قاضي وذاك قاضي، وهذه جايبها من النيابة الادارية وهذه من النيابة الادارية. شو القصة الاخ الوزير؟ تنافس اخونا وزير العدل، جايب قضاة، محاكم ادارية، فاتح لك شنو فرع. ما يا الاخ الوزير ما تعرضنا له. اللي جايك الوزير عنده 3 ساعات يرد على كل ما اثار المستجوب، ارجوك عدم المقاطعة. سالي هذه سالي تقدير الكويت على 200 و300 يحاسبونهم، وهذه 1500 مقبول، تقديرها مقبول وحديثة التخرج يعني. حاطها خبيرة قانونية. اسمع. طيب أيضا الوزير.